السلام عليكم البنات والولاد اللي كيشاهدوا القناه ديالي. كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. اليوم حبيت نشارك معكم واحد الشراب ديال الكحه، الاسم ديالو توسيفان. هاد توسيفان هو شراب للسعال، لالتهاب الحلق والحنجره، التهاب القصبات الهوائيه، التهاب الرئه. هذا راه مزيان بزاف في هاد الوقيته ديال البرد. تيجينا هاد المشكل ديال التهاب الحنجره وكنبقاو نكحو وحتى الرئه ديالنا كتاثر والقصبات الهوائيه. فهذا راه ان شاء الله غادي راه مزيان. هو بنكهه الكراميل. الثمن ديالو رخيص جدا، يعني ما غاليش، كيدير واحد 14 درهم في الصيدليه، كيتكون من ماده الباراسيتامول. والناس اللي كيحسوا بديك المشكل ديال الحلق ديالهم بحال مجروح، فهذا راه زوين ان شاء الله، غادي ينفعكم باذن الله تعالى في هذا البرد. والاستعمال ديالو كناخذوا 3 معالق من بعد الاكل في النهار، 3 معالق كبار. كما قلت لكم ان شاء الله غادي تلقاو عليه واحد النتيجه فعاله. نتوما عارفين اي حاجه كنجربها وكنلقاها مزيانه راه كنشاركها معكم. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، واشتركوا مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائده على الجميع، ودعموني واشتركوا في القناه ديالي وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله باذن الله تعالى. وما خاصناش نتهاونوا في هذه المساله ديال الكحه. كنبقاو نكحوا بزاف، الحلق ديالنا مجروح، لانه يعني الرئه ديالنا كتاثر الى ما عالجناش هذا المشكل، والقصبات الهوائيه كذلك هي كتاثر لينا. فكنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.